أهلا بكم من ADS Securities في أبو ظبي. تشير تقديراتنا بالنسبة لليورو دولار بوجود أجواء إيجابية فوق مستوى 1.27. يهيمن على السوق أجواء إيجابية منذ يوم أمس ونتوقع استمرار ذلك اليوم. أولا، منذ 4 أيام الماضية كان هناك إشارات بتباطؤ رغبة البيع تحت مستوى 1.27 وقد تكرر ذلك يوم أمس. بالتالي ارتفعت مستويات الزخم الإيجابي مما يشير إلى أن رغبة الشراء ترتفع. بالإضافة إلى ذلك كان هناك إشارات بأن النمط السلبي لشهر نوفمبر قد وصل إلى أقصى حدوده، فقد انخفضت الأسعار أكثر من 300 نقطة مما يشير إلى احتمال حدوث بعض التحسينات. من هنا أقول أن الأجواء إيجابية فوق مستوى 1.27 والمستويات المستهدفة هي 1.2783 وهو ارتفاع بنسبة 38% من خسائر شهر نوفمبر، وصولا إلى 1.2821 وال 1.2890. شكرا.